بس هلا لانه تاخرنا صار ما صار شيء، رجع منا يوم بعد امره. هي اعطيني اياها، اعطيني شاربين حليب ها؟ حاج خبيت لنا اياها، ما بقى راحت شنينه، صار شنينه. شلون ابو حرام امبارح احساسك الدركسيون؟ هيك؟ هيك ماسكه؟ هيك هيك. وطول الوقت يقول له معتز ابو حوران. ابو حوران حط ايديك، يعمل لك هيك يرجع تسلت ايده لهون. يلا خضرة. يقول له ابو حوران امبارح كنت حيطت معي مساعد مدرب. الاستاذ. انا بعلمه على القوانين وهو بيقول بذكره بايده على الدركسيون، بالاخير قال له يا اخي وين هيك تمام؟ يقول حيطه تمام، يقول له هيك لا، يقول له لفوق، يقول له تمام. جننوا جننوا. قل له حط ايديك. لا بغى تمسك الدركسيون من تحت لحظة، تعود على الحطة من فوق، تمسكوا اثنين في ايديك اثنتين. أنا دير بالي عليه ولا هو يدير باله علي؟ انت لا تعذبوه، هو خليه يدير باله علي يا عمي. والله داير بالي عليه اكثر من هيك. نطلع يمين. تمام. هو الاشارة خضراء عنا بس، ولكن قطعوا حمراء، بنقرب. ايوه بنعيفهم، ايش بدنا نعمل؟ مشاة هذول يا عمي. إيه، مشاة مو بيقطعوا بهذا. ما بنقدر نزعلهم هذول الشباب كويسين. بس هن زعلونا. ايوه يزعلونا معليش، بس ما يزعلونا بالفحص. اهين يا عين عليك. تمام. ابو حوران هذا كاني السادس. اهياني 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 اهياني. ابو عمور ما هي مشكلة، هذا ثلاث خيارات زيادة. ما هي محرزه، ما هي محرزه.